هذا ما يسمى حنا رانا جايين غير بالعقل. دوك انا خاطيني، انا كنت لهنايا نخدم العراس هنايا، وفهمت les galas والحفالي، même في باري نخدم، قلت لك ساعة ساعة نطلع كي يكونوا des soirées نطلع. donc هذا هو الالبوم اللي فيه الديو مع بالوما، هو اللي سيكا. بيكا. سيكا. بيكا اللي سيكا سيكا. سيكا سيكا. سيكا سيكا اللي حيخرج bientôt. ثم انا درت عليه recherche، لقيت بلي انت راك تقول لي درت في l'anglaise وفي sais pas وين، شغل جبت لي واحد 19 album. 19. كي درت عطيتك exemple. 19. شغل ماشي راك تجبد لي منو منو من بصح انا درت عليك recherche، لقيت داير عندك زوج نوطات برك، سيكا albums. والسهلي. زوج نوطات ولا deux albums؟ زوج نوطات حبيت نقول. كيفاش؟ نقولوا دير غير بالسحلي نخدم الزيدان، عندي زيدان، عندي غير هادو اللي تاوعك. سيح، لا لا، ماشي تاوعي. شوف هادو ما كيما نقولوا حنا يا ودي، كيما نقولوا ركبه فيهم ركبه، هادو ما تاع كيما نقولوا حنا الخلوي. وين في سيكا الفلوكه هذه تركب وين؟ في الفلوكه. اه، اللي رحت فيها وعامين ما بانش هذيك هي. كيفاش عامين؟ إيه، ركبت انت خطره في فلوكه وقيل ما عامين ولا اكثر بالك ما بنتش. فلوكا عامين، بصح هذه c'est pas une question تقولها له قدام الناس، بالك هو ما يحبش. لا لا، خليه معليش. على هذه. قصر قصر قصر، normal. زوبه. شغل زوج نوطات. معليش، معليش. ما يعرف والو، ما فهمتش انا. معليش، خليه. وراح في البابور ما ولاش عامين. شي بابور، فلوكه. فلوكه. فلوكة، معليش. ما قلتليش عليها الفلوكه هذه. ها؟ ما قلتليش على الفلوكه اللي رحت فيها عامين. هو كاين اللي يعرفوه شغل intime يعرفوه. لك. كاين coupé، كاين coupé. خليه خليه خليه. انا مكوبيين. معليش معليش. انا شغل ماشي مهبول نجبد من راسي ولا شغل، انا واش قالوا لي أنا نقول لك. معليش هذا. زوبير. ولا واحد عيان. معليش. complet tournage. شيخ اسمح لي ولا قلقتك. هي لو كان تفاهم معك من الاول. انا ما احنا ما تفاهمناش هكذا يا اخويا، قال لك جوز كان الأخت جات هضرت معاه. حصة في رمضان. les questions تاعها باينين، les questions تاعها. واللي قال لك هذا يا رحم الشيخ، معليش شيخ، معليش صراحني، شكون اللي قال لك هذا؟ صدقني في فيسبوك. هذا بعتوه. كملوا ولا نروحوا؟ شيخنا شرجوك ويبعتوه، معليش. لا لا، صدقني. هضر معليش. كملوا. كريم، on reprend. شحال في عمرك انت؟ انا عندي 28 سنه. 35 سنه، ما جوز كاع بحر، انا 35 كاع بحر. انا دوك انا نقول لك ما نخدمش انا، واش رايك انت؟ انا لا جاك ما نخدمش، ما تقول لي لا هذا. je préfère نخرج انا وما تخرجش. ما يهمنيش تخرج ولا ما تخرج، انا دوك مانيش خدام. هاي دوك ça va comme ça. سامحني. تجيب الناس اللي قالوا لك روح جيبهم من هنا. ما نعرفهمش فيسبوك. جيبهم انا مانيش خدام. باجي. اه يا خلاص تحبس l'émission هنا. يا محمد باجي. انا لو كان شوف شيخ، ولو كان تاخذ رايي، والله راه يا اخو نروح خليني. لا لا لا. الله يرحم الشيخ. خلاص راحت له الصايب. راح الشوق، ما نبقاش نخدم معك. كان enthousiaste et tout، فرحان. انا جيت بالفرحه وكي ولينا دوك مع الدراري يا اخو، الله غالب يا اخو باش نخدم. والله استحقرت بيا يا شيخ. لا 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 لا، ثاني ما يا ما غير استحقرت بيا، قلت بوحابه. لا لا. انا شغل هضرت معاك بنيتي. ماشي النية هذه. معليش، انا اللي نخرج ماشي. لا لا، انا خاطيني تاع خدام، انا مانيش خدام يا اخو. دوك هذا حب يدير بيا اسم، انا ما عنديش اسم يا اخو، انا ما عندي اسم. انا نتعلم. انا ما راني عمر انا ما ديكوفريش l'insuler، راني نقول لك محمد دوك حبيت. ما انا جبنا بيستوري يا خويا، رحمه بك نبدا نريش روحي قدام، اعطيني يا خويا. احنا جينا رمضان هذا كان صحاب فطوركم وانا نضحكوا وكذا، تعشي في الفلوكه والالمان و19 سنه ما تجيش تقعد بيا انا نبيع اللحظه اخويا. الشيخ انا ساوم لك جيبك واش فيه، نقول لك ولا راك بو 20 ولا بو 100، والله العظيم انا يا شيخ انا هو ال PDG تاع المشاكل. تهدد فيا؟ ما نهددش فيك، انت راك تقعد بيا بصح بلا ما درت لك والو. قعدوش في رجال. قول لي بعثوني الفيسبوك وقالوا لي. حياتي تاع عامين في الفلوكه. لا لا، ما قلتش شيخ، شيخ ما قلتش بعثوني. الشيخ راك في السقاط يا اخو، اسمح لي، والله غير راك الله. جيبوا لنا bonnet برك باش ما لازم لك الريش تاعك هذاك ما يروحش يا شيخ، على بالك. ما تعرفنيش واش من niveau عندي انا. معليش يا اخو، انا طلاب يا اخو، انا طلاب وانت عندك niveau. هو ناس وسوا، معليش، هو ناس وسوا. c'est bon، c'est bon. تسمعوا. اسمح لي ولا قلقتك. قاعد بيت بيا انا يا دوك نعمل عليك اغنيه، دوك نعمل عليك اغنيه هنا، دوك اقسم بالله غير شو راسك يحبط يا اخو. وفي الفيسبوك جبت اسمك normal، دوك normal. ما تعرفش اسمي. انت. فرحات سعدو، فرحات سعدو. عندي بصح ماشي حق عليك يا ما على بالك باللي شيخنا باجي البحري كل مره يحضر معنا فنان يلزم à chaque fois عندنا la boîte magique تاعنا، هذه العلبه السحريه اللي فيها ورقه تجبدها، في الورقه هذه كاينه مهنه اللي حديرها انت. ان شاء الله ولا قدرت عليها. ان شاء الله. eh ben روحوا directement للعلبه تاعي هذه. اه يا ربي، اعطيني ورقه، اعطيني واحده، الله يعيشك. نشوف الخدمه تاع خويا باجي البحري. يا خا ماكش مقلق؟ لا باس. لا باس. بابا بابا بابا. روح خويا. Eh ben المهنة تاع اليوم راح تخدم لنا facteur. هذه صعبة. ودخلها. لا يضحك. facteur كان تدخلوا له يبدل الحوايج. على حسب الكاسكيطه تاعو facteur. إيه، وعلاش facteur؟ ماشي خدام facteur. C'est incroyable. دخل عليا غير معليش معليش. إيه، بصح نقعدوا نتبهدلوا دوكا ولا كيفاش هذا اخو؟ انا facteur يا balayeur، ورا المشكل فعيب. لا لا خو، لا لا سامحني. في ورا المشكل. كنت نقعد انا لهيك يا خو تجوز وحدك، والله العظيم كنت نقعد لهيك وتجوز وحدك، دبر راسك معاهم يا. وانت علاش ياك انا ياك هم معي انا؟ إيه. معليش جاي. ولا اقعد معاهم ونروح انا. أوه. لا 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 لا. Non. واش بيناتكم على جالو؟ Non. كيف يا خو؟ فهمت، بصح بغيت نسقسيك. شي ضحكتني شغل على حسب البيري، شغل جاتو سوا سوا facteur ضحكت. عاش donc دبر راسك معاهم وانا نجي نريح مع الجماعة هذه ونقعد نتفرج فيكم وخلاص هكذا اخو. ريح. لا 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 لا. ريح اخو، دوك ماشي انا نخسر. لا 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 والله. لا لا ريح ريح ريح. واسمو جاهد، ريح خويا العزيز، يرحم بابك. ايوا هذوك ماهوش يدافع على روحه، واش نقول لك بعد انا؟ نجيب سيف ونبدا ناكل نريش هنايا. دبر راسك يا خويا. ما قلنا والو. لا لا خو، شو احنا قلنا والو. فنانين. جاهد. احنا فنانين ها. عين بوسك. ايه. Caméra cachée. لعلمتك لعلمتك. مسكين. ريح ريح جاهد، ولي ولي ولي. Complice جاهد. على بالي. Complice. لا، شوف فرحت كي قالوا لي caméra cachée. صح دور بعد. قلت لهم هذا واش راني. ليا صحة عيدكم، صحة رمضانكم، صحة فطوركم. باجي البحري خيمة. بصح قبل نقص نقص موسيقى، رانا نخدموها بويت ويتشا ماما. هيا راه خويا. فيلميني please. ويش ويش ماما قالت بابا كلامينا بنتي سينيوريتا، ايه ويش ويش ماما يا بابا كلامينا بومينو انتي سينيوريتا. شفت عيني صغيرة في كل الطاليان، قالت لي وش قلت؟ Caméra cachée algérienne. زيد زيد يا ماما قالت بابا كلامينا بومينو caméra cachée algérienne. Ciao caretta papà, alla mela bombino, mi da chi signore. في خيمتي.